حسين يا غريب. بعيني شفت 40 سنة قبل، شفت رجال شايب من أهل الناصرية هم كان، بعيني شفت. هذا كان جاي مشيا على الأقدام إلى كربلاء، وهاي رجوله متورمة. شايفين أنتم تروحون مشاة بعد، رجوله متورمة. بعيني شفت في حرم الإمام الحسين كان قاعد وممدد رجلينه مقابل ضريح الحسين. والله يا ناس كان يحكي وكأن الحسين قدامه دي يسمعه. أشهد أنك تسمع كلامي. هناك شفت رجال من أهل الناصرية معقل شايب، قعد قال له أبو علي اجيتك من درب بعيد وجيتك، شوف رجليني، هو اللي يحكي ويا الإمام الحسين، شوف رجليني تورمت، شوف رجليني مجروحة. أبو علي اجيتك أحلفك بأمك الزهرة لا تنساني يوم القيامة، أريدك أنت من هناك تدور حتى تلقاني. هاي عقيدة يا عمي، عقيدة. ناجح اللي صار بدفترك عنوانه. عود الرواية شو تقول؟ يوم القيامة يقوم عنق من الناس وشعارهم وحسين. هذول جماعة، هذول احنا نقول لهم الحسيناوية، كلكم منهم ان شاء الله. هذا اللي دفتر الحسين عناوينكم موجودة. يقومون يتقدمون، تقول الملائكة من هؤلاء؟ يقول الله دعوهم هؤلاء الحسينيون، هؤلاء الذين كانوا مع الحسين في الدنيا يركضون على أقدامهم إلى ماء الكوثر. لما يصلون إلى ماء الكوثر عطاشا يسقونهم الماء، ينظرون إلى الماء يبكون كيف نشرب وقد قتل مولانا عطشانا. والله نشرب لذيذ الماء يا حاج. دائما إذا أنت عطشان، إذا تغلب عليك العطش، لما يأتوك بالماء يقين عندي تذكر عطش الحسين عليه السلام. يقول الإمام محمد الباقر عليه السلام: إذا شرب أحدكم الماء وذكر عطش جدي الحسين غفر الله له ذنوبه البتة. هو الإمام عليه السلام يخاطبكم، يسلم عليكم، قولوا عليك السلام سيدي أبا عبد الله. قال: ولدي أبلغ شيعتي عني السلام وقل شيعتي مهما شربتم عذب ماء فاذكروني.